Bonjour. أحلى bonjour. تعال نقعد. كيف صرت حبيبي؟ أحسن؟ منيح منيح. عم فكر بس اتجوز أنا وفي وين بدنا نعيش؟ رح ابقى عايش هون ما هيك؟ شو هالسؤال هيدا؟ هيدا بيتك مثل ما هو بيتي. بدي أعمل العرس بالجنينة ومننفخ بالونات كبيرة كبيرة وكتيرة بالونات، وبدي ألبس بدلة وحط بابيون، وفي بالفستان حتكون ملاك، أكيد حتكون ملاك، وبدي يكون حلو حتى. أنت دايماً حلو. بدي اطلع. ايه ماما، هيدا ما رح يعرف ينسيها بسهولة. مهووس فيها للبنت، هو هيك. لا صدقيني ما رح استسلم. الطريقة الوحيدة هي انه فوت معه بعلاقة وقول له انه حبلت واجبره يتجوزني. هذا الحل الوحيد. هيك بصير شريكة الست عليا بكل هالورثة. مام صدقيني رح أعوض لك على كل الأيام البهدلة اللي عم نعيشها. رح نرجع مثل قبل وأحسن.